تحيا الجزائر وتحيا الجزائر وتحيا الجزائر. سوف نبقى هنا رغم عن أنفكم. هذا message ليكم اللي يكرهوا الجزائر، اللي راهم وراء البحار زعما. L'essentiel، انا اليوم حبيت ندير هذا الفيديو باش نقول لكم انا ما كان له تقولوا لي صحة عيدكم، وانا تانيك ما نقول لكم صحة عيدكم الا من رحم ربي. كاين نحب نقول لهم، كاين حاب يستاهلوا صحة عيدكم، parce que علاش؟ على بالي نتوما واش تسواو، على بالي الطينه تاعكم وراهي. L'essentiel، اليوم حبيت نتحي تحية اجلال وتقدير واحترام الى رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون، نقول له صحة عيدك يا رئيسنا وربي يفضلك، والعهدة الثانية إن شاء الله برب العالمين إلى حب ربي. ثاني حاجة نتحي إلى الجيش الوطني الشعبي، الجيش الوطني الشعبي تحية احترام وتقدير. الجيش الوطني الشعبي هو اللي راهو يقوم في دور ما شاء الله، هو اللي راهو يحمينا، هو اللي راهو طلع عنا السراول، قولوها وعاودوها. ونتحي تحية إجلال إلى جميع أسلاك الأمن الجزائرية، الشرطة، الدرك، الحماية، كاع المخابرات، كاع نتحي لهم ونقول لكم صحة عيدكم، صحة عيدكم. ونتحي ثالث حاجة إلى جميع الناس اللي راهي واقفة على هذا الوطن، سوا مرأة سوا راجل سوا شيخ سوا أطفال، نقول لكم تحياتنا وصحة عيدكم ليكم. والترابع حاجة نقول الفحلات والفحولة صحة عيدكم. أنا قلت لك الفحلات والفحولة، أما laisse tomber à la poubelle. وهكذا قولوا لي وبعتوني في les commentaires باللي انت شيات، انا شيات لبلادي، اللي حب حب واللي كره à la poubelle. خاوتي ماشي نتوما اللي تحطوا لي في جيبي، d'accord خويا؟ انا البلاد ما نستنى منها والو، ما نستناها تمد لي حتى حاجة، d'accord؟ انا ماذا بيا نعيش هاني. هذه هي خاوتنا، واللي حب يهضر ولا يكتب في ال commentaire دبر راسو ربي يهديه. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر برجالها ونساها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.